السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة عن طريق القرى العشوائية الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. القرى العشوائية الأمريكية في خطر إيقاف الهجرة عن طريق القرى الأمريكية من طرف وزارة الأمن الداخلي الأمريكي. وأكيد كما يعلم الجميع بأن الهجرة عن طريق القرى تمنح الإقامة الدائمة جرين كارد لمن يدخل عن طريقها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بأنه سنويا يدخل مهاجرون من قارات وبلدان مختلفة عن طريق برنامج اللوتري الأمريكي، التي يقدم عليها العديد ممن تتوفر فيهم شروط التقديم عليها. أكيد التسجيل فيها تتبعه نتائج إما الفوز أو لا فوز بها، وبعد الفوز مثلا تأتي إجراءات تتبع إلى أن نصل إلى إجراءات الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية لأجل الحصول على فيزا القرعة العشوائية الأمريكية. إذا أكيد كما وضحنا وأكدنا، ما بعد الهجرة عن طريق القرى الأمريكية نتحصل على الجرين كارد. هذا للتوضيح. لكي نعود إلى قرار تعليق أو إيقاف الهجرة عن طريق اللوتري الأمريكي، أسبابه هي أن شخصا أطلق النار في جامعة أمريكية، وهذا الشخص تم التعرف على هويته مهاجر سابق دخل عن طريق القرعة الأمريكية في سنة 2017. ونؤكد بالنسبة لعملية إطلاق النار أكيد يعاقب عليها القانون الأمريكي، رغم أن الفاعل حاصل على الجرين كارد مقيم دائم دخل عن طريق الهجرة العشوائية الأمريكية. وقد اتخذ الرئيس دونالد ترامب خطوة صارمة أعطى فيها الصلاحية والإشارة إلى وزارة الأمن الداخلي الأمريكي إلى أخذ موقف صارم للتشديد على تعليق وإيقاف الهجرة عن طريق القرى الأمريكية، وهذا أكيد كموقف ضد كل من تسول له نفسه لتهديد الأمن الداخلي الأمريكي وتفاديا لحدوث عمل إرهابي محتمل بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة لوزارة الأمن الداخلي الأمريكي، اتخذت قرار ترامب على محمل الجد، وأكدت وزيرة الأمن الداخلي الأمريكي كريستين بأنها نفذت قرار ترامب المتعلق بإيقاف برنامج الهجرة الأمريكي لأجل ضمان الأمن الداخلي الأمريكي وتفاديا لاستقبال مهاجرين قد يهددوا الأراضي الأمريكية. نؤكد بأن التعليق أو التوقيف لبرنامج اللوتري الأمريكي ليس هذا لإلغاء نهائي للهجرة عن طريق القرى الأمريكية، لأنه أكيد القرى العشوائية الأمريكية هو برنامج تسهر عليه وزارة الخارجية الأمريكية، وأكيد لها الكلمة والمشورة في هل تلغى القرى الأمريكية بصفة نهائية بنعم أو لا. إذن ترامب لديه خطة وقرارات منذ رئاسته الأولى قبل جو بايدن لإيقاف الهجرة العشوائية الأمريكية، ورغم ذلك لم يتم إلغاء اللوتري في عهده السابق عند رئاسته الأولى للولايات المتحدة الأمريكية، أكيد قبل الرئيس جو بايدن. إذن هناك أخذ ورد في هل سيتم إلغاء القرعة الأمريكية بشكل نهائي، لأنه هناك وزارة الخارجية الأمريكية وهناك كونغرس أمريكي ومؤسسات أخرى تعنى بخدمات الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد كل المؤسسات التي تعنى وتدخل في صلب شؤون الهجرة لها كلمتها بالقرار النهائي للرئيس ترامب. نعم،
ترامب له الصلاحية في أشياء كثيرة لتنفيذها على أرض الواقع، ولكن هناك آراء أخرى تعود لأصحاب القرارات السياسية بالولايات المتحدة، وذكرتها لكم بأسمائها. ونؤكد على وزارة الخارجية الأمريكية والكونغرس الأمريكي ومؤسسات أخرى. وللتأكيد، دونالد ترامب قراره وخطابه أمام الإعلام الأمريكي يؤكد بأنه برنامج اللوتري ليس جيدا ولم يأتينا إلا بالمشاكل، إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي أشار لها وأكد عليها في رده على مصير القرعة العشوائية الأمريكية في ظل المشكل الذي طرأ والمتعلق بإطلاق النار في جامعة أمريكية من طرف مهاجر هاجر عن طريق القرعة الأمريكية. إذن قرار ترامب تم بإعطائه الإشارة والصلاحية إلى وزيرة الأمن القومي الأمريكي إلى إيقاف برنامج القرعة العشوائية الأمريكية. وليس هناك من شيء ممكن لنا أن نؤكده عن الحيثيات والمسور المتعلق بهذا القرار المعلن عليه من طرف ترامب للأمن الداخلي الأمريكي. وأكيد سوف تطرح العديد من التساؤلات من طرف الإخوة والأخوات على مسار اللوتري الأمريكي، سواء للذين هم فائزون بالديفي 26 والذين ينتظرون المواعيد والمقابلات، وهناك من هم يطرحون التساؤلات كذلك عن موعد التسجيل في اللوتري الأمريكي لسنة 2027. كل من يطرح التساؤلات لا يمكننا أن نجزم بالمخطط الذي جاء في قرار ترامب صحيح من مصدر موثوق أكد بأنه أعطى تعليماته لوزيرة الأمن الداخلي الأمريكي بتعليق وإيقاف الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. أما تأكيده عن مسار المتعلق بالفائزين بالديفي 26 وكذلك عن مسار متى ممكن التقديم على اللوتري لسنة 2027 وكذلك عن مستقبل القرعة الأمريكية مستقبلا، هل سيتم إلغاؤه نهائيا بنعم أم لا، هذا يظل مسطورا لم يتبين لنا جوابه. أكيد أي الجواب عن التساؤلات المطروحة من طرفكم إن شاء الله سوف تأتي على لسان الرئيس دونالد ترامب الذي له القرار النهائي لإلغاء أكيد القرعة العشوائية الأمريكية بشكل نهائي. إذن هذا كما وضحنا وأكدنا يظل مسطورا ما وراء الستار، وأكيد المستقبل القريب أي قريبا سوف يتضح لنا كل ما هو مطروح من طرفكم عن مصير ومسار القرعة العشوائية الأمريكية في عهد الرئيس دونالد ترامب. وسأوافيكم أكيد بالمستجدات والأخبار الجديدة المتعلقة بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. إذن إلى كل من يتساءلون عن مصير اللوتري الأمريكي نؤكد هناك رئيس أمريكي اسمه ترامب، وهناك مراكز ومؤسسات لها كلمتها الأخيرة في هذا الشأن، سواء وزارة الخارجية الأمريكية والأمن الداخلي الأمريكي والكونغرس الأمريكي. إذن قرار ترامب سيظل بين قوسين، والهجرة العشوائية الأمريكية ستظل معلقة متوقفة إلى أن يتم القرار التنفيذي الأخير الذي سيجمع كل ما هو معتمد من أطراف سياسية أمريكية داخلية وخارجية. إذن قانون الهجرة الأمريكي المتعلق بالقرعة العشوائية الأمريكية يظل صارما منذ بداية التقديم على القرعة الأمريكية. أي قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية بدأ منذ سنوات فارطة، أي بدأ في 1995 وسيظل كذلك إلى إشعار آخر. أي القانون المتعلق بالقرعة العشوائية الأمركية سيظل أكيد مستقرا إلى إشعار آخر إلى أن يتم تنفيذ القرار التنفيذي والقرار النهائي مثلا بإلغاء القرعة العشوائية الأمريكية بشكل رسمي. إذن إلغاء القرعة الأمريكية بشكل نهائي ليس هو الإيقاف، هذا للتأكيد. هناك فرق ما بين إلغاء
القرعة العشوائية الأمريكية بشكل رسمي ونهائي، وهناك إيقاف. الإيقاف يظل أكيد مسطورا، وهذا ما جاء به الرئيس أو قرار الرئيس دونالد ترامب، وأعطى فيه الإشارة إلى وزارة الأمن القومي الداخلي الأمريكي لأجل أكيد إيقاف هذا البرنامج إلى إشعار آخر. وبالنسبة للقرعة العشوائية الأمريكية أو الهجرة عن طريق القرعة، هل سوف يلغى بشكل رسمي نهائيا، أي أنه سوف لن تبقى أو لن تكون يعني هجرة عن طريق القرعة الأمريكية مستقبلا؟ هذا كما وضحنا وأكدنا يظل ما بين قوسين، لا يمكننا أن نجزم ونؤكد هل خلاص القرعة الأمريكية انتهت، أو أن القرعة الأمريكية هي في خطر، أو أننا لن نقدم عليها من جديد، أو أننا مثلا فزنا بالقرعة الأمريكية سنة 2026. هل ممكن أن نسلم إجراءاتنا إلى الأخير؟ هذه الأسئلة التي تطرح تظل بين قوسين، وإن شاء الله الإجابة عليها سنوافيكم بها عما قريب، ولا داعي للقلق والحيرة. وما على كل من هم قلقون وحائرون علينا أن ننتظر القرارات النهائية المستقبلية التي ستوضح لنا مصير اللوتري الأمريكي، هل سوف يتم إلغاؤه نهائيا بنعم أم لا. ونؤكد بأنه لا يمكننا أن نفوت أكثر من هذه المعلومات التي وضحناها لكم في البرنامج عن مسار تعليق وإيقاف اللوتري الأمريكي، وإن شاء الله سنسلط الضوء على كل ما هو مستجد قريبا، لأنه لا زالت أشياء مهمة ستصدر في قرارات ترامب، وستأتي مسترسلة من طرف الرئيس، وسوف نوضحها لكم. أما عن الشخص الذي تسبب في مشكل هذا القرار الرئاسي لإيقاف القرعة الأمريكية، هو شخص برتغالي، أي أن هويته أو جنسيته برتغالي، هاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق القرعة الأمريكية في سنة 2017، مقيم دائم جرين كارد، قام بعملية إطلاق نار بجامعة أمريكية على أستاذه في بوسطن. هذا هو السبب لتعطيل وتوقيف اللوتري الأمريكي من طرف الرئيس دونالد ترامب، وأكيد أعطى الصلاحية والتعليمات الصارمة لوزارة الأمن الداخلي الأمريكي لأجل إيقاف برنامج الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. ونتمنى أن لا تلغى أو لا يلغى إجراء برنامج القرعة العشوائية الأمريكية بشكل نهائي. هذا ما نتمناه لكل من هم يريدون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة متعلقة ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة بالقناة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.